متى تفهم؟ متى تفهم يا سيدي، متى تفهم بأني لست واحدة كغيري من صديقاتك، ولا فتحا نسائيا يضاف إلى فتوحاتك، ولا رقما من الأرقام يعبر في سجلاتك؟ متى تفهم؟ أي جملا من الصحراء لم ينهك، ويا من يأكل الجدري منه الوجه والمعصم، بأني لن أكون هنا رمادا في سيجاراتك، ورأسا بين آلاف الرؤوس على مخداتك، وتمثالا تزيد عليه في حمى مراراتك، ونهدا فوق مرمره تسجل شكل بصماتك. متى تفهم بأنك لن تخدرني بجاهك أو إماراتك، ولن تتملك الدنيا بنفطك وامتيازاتك، وبالبترول يعبق من عباءاتك، وبالعربات تطرحها على قدمي عشيقاتك بلا عدد، فأين ظهور ناقاتك؟ وأين الوشم فوق يديك؟ أين ثقوب خيماتك؟ أيا متشقق القدمين، يا عبدا فعالاتك، ويا من صارت الزوجات بعضا من هواياتك، تكدسهن بالعشرات فوق فراش لذاتك، تحنطهن كالحشرات في جدران صالاتك. متى تفهم؟ متى تفهم يا أيها المتخم؟ متى تفهم بأني لست من تهتم بنارك أو جناتك، وأن كرامتي أكرم من الذهب المكدس بين راحاتك، وأن مناخ أفكاري غريب عن مناخاتك، ويا من تخجل الصحراء حتى من مناداتك؟ متى تفهم؟ تمرغ يا أمير النفط فوق وحول لذاتك كممسحة، تمرغ في ضلالاتك، لك البترول فاعصره على قدمي خليلاتك، كهوف الليل في باريس قد قتلت مرؤاتك، على أقدام مومسة هناك دفنت ثاراتك، فبعت القدس، بعت رماد أمواتك، كأن حراب إسرائيل لم تجهد شقيقاتك، ولم تهدم منازلنا، ولم تحرق مصاحفنا، ولا راياتها ارتفعت على أجلاء راياتك، كأن جميع من صلبوا على الأشجار في يافا وفي حيفا وبئر السبع ليسوا من سلالاتك، تغوص القدس في دمها وأنت صريع شهواتك، تنام كأنما المأساة ليست بعض مأساتك. متى تفهم؟ متى يستيقظ الإنسان في ذاتك؟ متى تفهم؟ متى يا سيدي تفهم بأني لست واحدة كغيري من صديقاتك، ولا فتحا نسائيا يضاف إلى فتوحاتك، ولا رقما من الأرقام يعبر في سجلاتك؟ متى تفهم؟ متى تفهم؟ أيا جملا من الصحراء لم يلجم، ويا من يأكل الجدري منك الوجه والمعصم، بأني لن أكون هنا رمادا في سجاراتك، ورأسا بين آلاف الرؤوس على مخداتك، وتمثالا تزيد عليه في حمى مزاداتك، ونهدا فوق مرمره تسجل شكل بصماتك. متى تفهم؟ متى تفهم بأنك لن تخدرني بجاهك أو إماراتك، ولن تتملك الدنيا بنفطك وامتيازاتك، وبالبترول يعبق من عباءاتك، وبالعربات تطرحها على قدمي عشيقاتك بلا عدد، فأين ظهور ناقاتك؟ وأين الوشم فوق يديك؟ أين ثقوب خيماتك؟ أيا متشقق القدمين، يا عبدا فعالاتك،
ويا من صارت الزوجات بعضا من هواياتك، تكدسهن بالعشرات فوق فراش لذاتك، تحنطهن كالحشرات في جدران صالاتك. متى تفهم؟ متى أيها المتخم، متى تفهم بأني لست من تهتم بنارك أو بجناتك، وأن كرامتي أكرم من الذهب المقدس بين راحاتك، وأن مناخ أفكاري غريب عن مناخاتك؟ أيا من فرخ الإقطاع في ذرات ذراتك، ويا من تخجل الصحراء حتى من مناداتك. متى تفهم؟ تمرغ، تمرغ، تمرغ يا أمير النفط فوق وحول لذاتك، كممسحة تمرغ في ضلالاتك. لك البترول فعصره على قدمي خليلاتك، كهوف الليل في باريس قد قتلت مروءاتك، على أقدام موميسة هناك دفنت ثاراتك، فبعت القدس، بعت رماد أمواتك. كأن حراب إسرائيل لم تجهض شقيقاتك، ولم تهدم منازلنا، ولم تحرق مصاحفنا، ولا راياتها ارتفعت على أشلاء راياتك. كأن جميع من صلبوا على الأشجار في يافا وفي حيفا وبئر السبع ليسوا من سلالاتك. تغوص دمشق في دمها وأنت صريع شهواتك، تنام كأنما المأساة ليست بعض مأساتك. متى تفهم؟ متى تفهم؟ متى يستيقظ الإنسان في ذاتك؟